يقول يا عمان الشعر عني غاب مدة، غاب دوني حدني شيء وأرده، حط يده تحت خده ينتظرني، وما نويت إني على الرجعة أحده، ودام قابوس المفدى عاد لرضه تبشرين أسحب يده من تحت خده. سيدي هالشعر في حضرتك يحضر، مهرة أشعاري من أفكاري تعده، عادية ضبحة مكرة ما بمفرة، مورية قدحة إذا شامت الهدة، والله إني لكتب برجعتك وابدع، دام راسي به على الإبداع شدة، فان بغيتوها مهار الشعر ولا من بكار الشعر جتكم مستعدة، بكرة شمقانة الخط البداية والمضمر أمرها ما هو بيده، تبتدي راس وبعد خط النهاية، يا مضمر رمز هذا الشوط وده، وش يكون الشاعر انقصر بمدحك، وش يكون الشعر لو ما بك أعده، يا حضورا سدنا عن كل غايب في غيابك، من هو غيابك يسده، مرت شهورا إعجاف وفي ديارك كل شبر يعاتب الوقت ويعده، ويوم شفنا الطائر المامون مقبل السما بحضانها ضمت مرده، وابتسم هرمز وسمحاني تبرع، وبحرنا يتراقص بجزره ومده، رجعتك أروت عيون الشعب وابصر بعد ما هل البصر وسط المخدة، زغردت طفلة ويدتها التحمد، والولد كبر وخاشم خشم يده، حن سيوف مغمدة من رحمة الله، لأن وانا معتدي فكرك يصده، وانت قايد للسلام اللي تفيا فيك، يوم الأرض صارت مستبدة، ويوم تشكي دمعة المظلوم ظالم، انت عدل ينصر المظلوم حده، وانت لو نكتب بوصفك ما كتبنا، هالحروف الأبجدية ما تبدها، اختصرها جملة بلسان شعبك، انتبونا لترقبنا أحمد. يا سلام، صح الله لسانك، صح أبدانك.